اصفر، اللي هي المفصل بتاعته بالشكل ده المصري اهو. الاصفر ده ممكن يبقى ابيض عادي، وده المستورد. ازاي نركب ده على ده؟ المفروض ان ده اسمه الماني وده مصري، مينفعش يركبوا على بعض، بس ساعات الظروف بتضطرنا اللي احنا نركب ايه، ده على ده. المستورد بيركب على عقب او فلانشة قطرها 15 مللي، يعني دي كده قطرها 15 مللي، يعني سنتي ونص. تمام. بتركب بالشكل ده كده. تمام اهي، تركب بالشكل ده. حلو. ده القطر بتاعها. اما المصري، اما المصري هو بالشكل ده. بصوا القطر بتاعه 8 مللي، اللي هو ده، اللي هو ده يعني.